المخارج الرئيسة للحروف العربية. المخرج الأول الجوف، وهو خلاء الحلق والفم. الحلق الفم، والفم كلمة تعم الحنك الأعلى واللسان والأسنان والشفتان. الخيشوم، وهو التجويف الأنفي الذي خلف الأنف وفوق غار الحنك. قول إمامنا الجزري رحمه الله في البيت 11: ثم يعني بعد الحديث عن الجوف: لأقصى الحلق همز هاء ومن وسطه فعين حاء. أدناه يعني أدنى الحلق غين خاؤها. السهم الذي يشير إلى الحلق، وهي المنطقة زرقاء اللون. الحلق فيه 3 مخارج ل6 أحرف. ما هي الحروف ال6؟ هي الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء. أقصى الحلق منطقة الأوتار الصوتية، وهي أبعد منطقة من الحلق. مخرج الهمزة والهاء، هذا الوتران الصوتيان في أقصى الحلق، وهو مخرج الهمزة الساكنة. نقول يأتون مثلا، يأ، فنجد بأن الوترين الصوتيين ينقفلان تماما ولا يبقى مجال لمرور ذرة من الصوت. بينما لو كانت الهمزة متحركة فيبدأ الصوت بوترين منقفلين ثم يبتعدان هكذا، أو إي، وهكذا يكون مخرج الوترين في الهمزة. بينما الهاء، وهي الحرف أيضا من أقصى الحلق، تخرج باهتزاز الوترين وعدم انقفالهما، لكن بقربهما من بعضهما جدا. هنا لا بد من تقارب الوترين. أنبه إخواننا وخاصة المبتدئين الذي يأتي أحدهم ليسمع مثلا سورة الفاتحة فيباعد جدا دون أن ينتبه بين الوترين الصوتيين في حلقه، فيقول مثلا اهدنا الصراط، فلما يقول يكون قد باعد الوترين جدا، وهذا يؤدي إلى تدفق كمية كبيرة من الهواء من الداخل إلى الخارج، فتتفرغ الرئة من الهواء ولا يخرج صوت الهاء، لأنه ليس ثمة احتكاك. قلنا بأن بعض الحروف احتكاكية كما مر معنا في المنشار مع الخشبة، لما تقول ما الاحتكاك ضعيف جدا. بينما لما نقول فالوتران قريبان من بعضهما والهاء صوتها قوي. اهدنا الصراط، لا ريب فيه، فنجد بأن صوت الهاء واضحا. قول الجزري رحمه الله: ثم لأقصى الحلق همز هاء ومن وسطه فعين حاء. انظروا إلى منطقة لسان المزمار، وهي منطقة وسط الحلق، كيف أن لسان المزمار يعود إلى الخلف لما ننطق العين. مثلا نقول هكذا رأيتم كيف رجع لسان المزمار؟ فهكذا لما يرجع لسان المزمار يتضيق المخرج، فيخرج صوت العين الفصيحة سواء كان ساكنا أو متحركا. مخرج حرف الحاء، انظروا إلى حرف الحاء كيف أن لسان المزمار يرجع ولكن قليلا، لا يرجع بالمقدار الذي كان يرجعه عند حرف العين. لذلك نطق الحاء أسهل من نطق العين. لما يقول الواحد منا حا حو حاميم الرحمن الرحيم الحمد لله، فكل هذه الحاءات نطقها هكذا يكون، وهو أسهل من نطق حرف العين الذي قبله. اللوحة التي تلي فيها الصورتان معا، فيها مخرج العين وفيها مخرج الحاء، لأنه كما قال العلماء وبضدها تتميز الأشياء. انظروا بارك الله فيكم إلى الصورة التي على اليمين وهي مخرج العين، تجدون كيف أن لسان المزمار يرجع أكثر من رجوعه من الصورة التي في يسار اللوحة والتي فيها حرف الحاء. على اليمين انظروا هكذا يتضيق الصورة التي على اليمين بينما الصورة التي على اليسار
هكذا نجد بأن هذين الحرفين يخرجان من وسط اللسان من منطقة لسان المزمار. قال إمامنا الجزري: أدناه يعني أدنى الحلق غين خاؤها، وهي ملتقى جذر اللسان مع الحنك اللحمي. أرأيتم المنطقة حمراء اللون التي في القسم الأعلى؟ هذه الحنك اللحمي، والمنطقة التي في مؤخرة اللسان هذه جذر اللسان. فبين جذر اللسان والحنك اللحمي في هذا المكان الذي ترونه يخرج حرف الغين. ولاحظوا بأن المخرج لا ينقفل، لاحظوا بأن المخرج مفتوح. أغ أغ أغ، جربوا هكذا. أغ غ، غير المغضوب، غير المغضوب. هذه منطقة الغين وهي من أدنى الحلق. الصورة واللوحة التي بعدها تبين لنا مخرج الخاء. انظروا، الخاء كما نرى أعلى بقليل من الغين، الخاء أعلى بقليل من الغين، وهي أيضا من أدنى الحلق، يعني من منطقة جذر اللسان مع الحنك اللحمي. أخ أخ، لاحظوا بأن المخرج مفتوح بارك الله فيكم. لاحظوا منطقة الخاء ليس فيها انقفال. أخ خا خا، خالدين. يخ يخرج يخرج. نعم، هذه منطقة الخاء. الضغط الزائد على هذه المنطقة يولد صوتا فيه يعني أشبه بالشخير، يعني لما يقول مثلا واحد من شدة ما يضغط: يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان مثلا، يخ. فهذا ماذا يفعل؟ يبالغ في الضغط على هذه المنطقة بحيث يكاد يقفلها، ويؤدي هذا إلى تردد الصوت في هذا المكان أشبه ما يكون بصوت الشخير. ليس أ أو إي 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 أ أو إي. السماء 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 السماء. بي يا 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 بي. ها أنتم اهدنا الصراط فعلوه وجوه. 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 ها أنتم
اهدنا الصراط فعلوه وجوه ها أنتم اهدنا الصراط فعلوه وجوه ها أنتم اهدنا الصراط فعلوه وجوه ها أنتم اهدنا الصراط فعلوه وجوه ها أنتم اهدنا الصراط فعلوه عو عي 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 نعبد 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 الرحمن الرحيم حو حاميم الرحمن الرحيم حو حاميم الرحمن الرحيم حو حاميم الرحمن الرحيم
أح حا حو حاميم الرحمن الرحيم أح حا حو حاميم الرحمن الرحيم أح حا حو حاميم الرحمن الرحيم أح حا حو حاميم الرحمن الرحيم أح حا حو حاميم الرحمن الرحيم أح حا حو حاميم الرحمن الرحيم أح حا حو حاميم الرحمن الرحيم أح حا حو حاميم الرحمن الرحيم أح حا حو حاميم الرحمن الرحيم أح حا حو حاميم الرحمن الرحيم أغو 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 هذا أغو غا غير المغضوب غير المغضوب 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 أغو غا غير المغضوب
غير المغضوب. أخ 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 خا خو خي خلال. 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 خا خا خالدين يخرج. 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 خا خا خالدين يخرج.